قال لك ضرب joueur بقرعه، non، هذا joueur تاع بالمبروك، c'est ça، بالمبروك ما لعبش، جا في احنا خسرنا 3-0، c'est ça. جاو يضحكوا عبد الله، les gens جاو في la fin ونحن مجمعين هكا سلينا 3-0، جاو دخلوا ال vestiaire يضحكوا. مور الماتش؟ ايه، مور الماتش bien sûr، في la fin، خاطش ما لعبوش، ما باش يديروا remplaçant، راحوا قاسوا les maillots، قال ما نديروش remplaçant، راحوا ال tribune. كي جا في ضحكوا، مش عارف يهضروا صوالح اخرين، مش عارف علاه يضحكوا. انا غارني الحال، قلت لهم راكم تضحكوا انتم ما خسرتوش 3، حنا شيء. يقول لي بالمبروك، قال لي ferme، بالمبروك قال لي ferme ta gueule، هيا دوروا روحكم كجزائريين، دوروا روحكم. واش انا c'est vrai كنت قابل كاس القرعة تاع بلاستيك هاكا نشربوا هاكا en attendant زعما récupération، mais قال لي هذيك الكلمه، tu vois، انا شاد في الحيط، عطيت ديك بلينار، ضربت الحيط، ماشي ضربتها هو.